شباب، اليوم نسوي اندومي مال سهرة، بس اذا كعدت امي تطلع الاندومي من زردومي وتشك هدومي، ولو اني هتلي مصلخ. نسيت اكلكم، سرسرية، صلوا على محمد، لا تهجمون بيتنا، عيونكم اقوى من ام حمودي جيرانه، بس كون ما تقعد امي. شباب، وصلت للمطبخ، هم زين ما كعدت امي، جان جطعت ال 45 على راسي بنص الليل. يلا خل اطبخه وارجع لكم. شباب، صرت ملطلط وسويت ثلاث اندومي، شي خلصهن الجاعد. هسه ادز له ماعون، بس تابع سكايدو وعلق كل جوعان. شباب، هسه راح اصعد واصور لكم التكمله مثل امير بروز اللاصت شباب. ما اعرف شلون نجيت من نعال طياري قياس 6 و4 من امي، ركضتني فرعين يلا عافتني، ارتاحيت وراح اديح بالشارع من ورا الاندومي. زين لقيت سيارة جيب قالوبر مفتوحة، خل نام بيها وصبح اطفر لاهلي، لا يشوفني راعي السيارة ويسويني driver. ها شباب، صباح الخير، استوني كعدت، هسه راجع لاهلي. لا تنسون تابعون سكايدو، والله جاي يتعب على مودكم. اروح ابيعه بالشورجة واشتري بسعره بستان مال موز، وشقو قرد جوعان بالعراق اخليه يمشي ويضرط موز. تدرون من نزلت من طياره واحد تنمر علي يكلي تشبه فينيسيوس. عليكم الكاهن الاعظم تقبلونها؟ واحد يتنمر علي. يمكن راح نلقى كنز هنا. شباب، شنو القضية؟ بس عبرت الباب نقفل علي وكامن يرجفهن حتى رجليه. وين اروح هسه؟ مو كمت حتى تنسى. شباب، اتوقع نهايتي هنا. الحل الوحيد حتى اطلع منه من شنو سكور وخلوه ينقذني، الوحيد اللي يقدر يساعدني. يلا شباب، راح اسد التصوير وانتظر سكور ينقذني، لان هنا من الخوف كمت امشي وافسي. بابا، ابو التاكسي شمرني بساحه طيران وخلاني هواي حيران، بس راح اصعد نفرات تشمرني بنص السوق. شباب، غلست على الكروة ما دفعت، لان ما عندي بس سعر طيور، وحتمال حتى الطيور اعلسهن وشرد للبيت بس. شباب، شنو هاي؟ اقل طير يبيعونه ب20؟ ايش مشتري نسر افريقي؟ هو طير بصراوي يجرح ويداوي، طيرانه عفطاوي. شباب، سالفه تعبانه مال اشتري طير، خل اشوف لي بوقه عنيفه، لان هنا لو تبوق لو تنباق. شباب، لقيت لي بوقه، هذاك الحجي عايف طيور ورايح يسولف، ما يدري هسه علسه علاسه واخلي يدك على راسه. وش سالفة أم القرد حقبها؟ أنا كنت متابع قرد الطايف بصمت هنا في أمريكا، وعجبني الولد، فجأة إلا ذا طالع يغلط على قرد الطايف. خذ عندك ذي النصيحة وهديها لا أجيك. وش سالفة أم القرد حقبها؟ هذا صديقي كواكرز، أعزه بأصحابي، مستحيل آكله. يمكن الناس يقولون أني ممكن آكله، مجانين والله. كواكرز سافر سفرة طويلة شوي، طويلة مسرة بزيادة. ايه، كواكرز اختفى قبل الباربيكيو حقي بشوي. المهم شوف كوا، لا لا امزح، اجنحة الدجاج هذه دجاج صدقني. انا احب استخدم العسل مع صوص الصويا، والسر اتاكد ما في ريش ابيض بالخلطة. حايه بس كلنا قاعدين نستمتع فيه، اقصد في الدجاج. طيبة وطاحت على راسي، طلعت ناس ال bicycle بالمقبرة مال وادي السلام يم الجني كوفة، يقطع راسك ويلوفه ويخليك حتى بالحلم تشوفه. كايدو، الحك لي عليك العباس، طلعت ناس ال bicycle بالمكبرة مال وادي السلام، تعال وياي لا يطلع لي جني ملعون ياكلنا مثل الصمون. يابا خلي يولي، هو مال بوقه، ايش عندك دور عليه بالمقبرة؟ ترى يطلع لك الجني كوفة يخلي زربتك اطيح قبل لا تشوفه. شباب، حاليا متاني سكايدو ال quad، بس جاي اسمع صوت فوق بيتي، الهلوسة كامت تقرأ عندي الف. رايحين نجيب ال bicycle الجبلي، بس خاف يجضلنا الجني ويسوينا محلبي، لان بيده شايل فاس يخلينا بطرق الباس، وحق العب الملعون يشرد حتى فرعون. شباب، سكور جاني زربته جواه من الخوف، شاف حيوان راسه راس مطي بجسم غورله وخشمه جنه تناحه وعيونه حمر. شباب، جاي نسمع اصوات غريبه برا. خلينا ندور على مصدر الصوت ونشوف شنو هذا الصوت. شباب، شفنا عرس بيه كائنات مثل البشر بس طوال، شافونا واجوا يركضون علينا. خلينا نطلع من هذا المكان احسن ما يدفنونا هنا. شباب، وصلنا حدود بغداد، ما انصح احد يغامر لهاي الغابة، لان بيها جن ذا يتلبسونك 20 شيخ ميطلعونه منك جني. هذا أحسن فار طازج وجاهز للأكل. طعمه نوتيلا، خوش فيتامين بي. وهذا ضفدع طازج لعيونكم، راح اسوي لقمة. ولك مو لحم، ضيم. اليوم اسوي الغابة مطعم. بعد ايش تردون اكل؟ قرمد ملك الغابة. ناكل هاي الدودة ونشوف الطعم شنو. ما ادري، احس صار عندي جالي، مدري بطني انتفخت. الله يستر. هسه شنو؟ ماكو like ومتابعة؟ هذا العقرب مبين عليه طيب، ما اقدر اعوفه. اوه، بي فايده للجسم، يقوي النظر. بعد روح العقرب، ما توقعت هيش طعمه. تحس براحة وريحة فواحة، وتنام بالساحة وتشبع دياحة. ولكم صار عندي سهال. اخ اخ، بطني صار ساعة ما وقف، يمكن بات هنا. طاح ذا قرمد، يا زعطوط يا قشمر. نرجع ناكل مرق وتمن هواي احسن. لو داز عسمكة من ابو جنة كان ما صار بي وهيج. الحياة تجارب. اني عباس. شباب شوفوا، والله حلوة اللعبه، نجرب نصعد الثور، بس خاف ناكل تبن قدام الناس ونصير بدون احساس ويصيحون يا قرمد ابو راس. ايه ولك قرمد، احس نفسي صاعد بالتايتنك. هذا وينك سالم دعبول؟ هذا الثور من الدفول، وداعة ام الله. يلا شباب كافي، هو الثور صار تشريب ولازم نشرب حليب ونروح المكان قريب ويقرمد الحبيب. بيباي.